امسكوا يلا. الارنب نطفتوه. لو حطش كب كب فوت ولا حاجة حد شاف انت راجل بس انتين. عشان الحطب ناشف. اتعلمت بيولعوا النور ازاي؟ انا شفتها في الكرتون. انت حمل باصه تعال. خدها يا اولاد. ليه بس المستوى الاول؟ ما اعرفش ما تتكلمش كتير عشان ما يسمعنيش. اسكت اسكت هتوضحنا. فايه فايه مفيش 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 احنا دينا مستنيين. ابتدى يسخن من تحت. شعر يا مفيش شعر. شعر كان فين؟ ما انت مش هتشل الشعر اللي كان موجود فيه كان خليه تخين. الفروه يعني؟ ايوه. هو ابتدى يعمل اصلا لونه اتغير. بطنك في الارض. بطنك هنا. تعطينا يلا. يا نهار اسود يا لما يلوالي. بطن؟ مفيش قاد شل ايه الزرافة دي؟ مش لما يستوي الاول. بدأ يستوي.
قدام المتحرك. اه بس هو بيتحرك صح؟ اه هو اصلا لما اقعد احس انه متحرك. عارف انا زياد ده لو متبل كان طعمه يبقى فاجر. احنا فين ومطبخات؟ اه ده بكره لما تدخل الجيش هتاكل الحاجه بدمها عادي. يعني احنا ايه؟ ما احنا يعتبر ان احنا في بيت. ونقول الحمد نصيبنا بقى. معاكم فلوس عشان نروح؟ انا كان معايا 2 جنيه بس صرفتهم ده. وانا معايا 50 جنيه. دول معيش ولا جنيه. لو خايف روحت. خايف الكلب ياكلك. عمري يا حمام. خايف الكلب ياكلك. يلا نروح. انا الواحده انا اللي سمعت الحركه دي هتبقى انا مجنون. اه والله. ولا يا بحته طلعت باينه عليها ده. هو شكله عامل ليه كده؟ عامل زي انا متحمس ان انا اكل. انا بص حاول عشان خلاص بسرعه. احنا خدنا علينا كتاب كتير. هنا واو لونه بدأ يتغير. اه شكلها بتبقى كده بقى. بس معضم قوي الشعر اللي كان مغطي عليه. ده في مين ده ولا مين ده؟ شوفوا يقول كان غرقان. لا ده قدر يخلصه. بس طبعا لو طعمه حلو يبقى ليه انا بقى من نصيبي. الله شكله هيبقى حلو قوي. زر الارنب ده هيبقى طعمه حلو وشكله حلو. Ha ha ha!